على عكس ما كنت متوقع، ورغم كل الخطط والطموحات اللي كنت عازم انك تعملها في الاجازه، بتلاقي نفسك قاعد في البيت بدون هدف واضح، وغالبا ما بتكون بتضيع ايامك في حاجات اغلبها مش مفيده. اصل كلنا كده تقريبا. خطه الاجازه المثاليه دي عمرها ما بتتحقق في فرجه. وطالما انت كده قاعد في البيت، خلينا نقول لك ازاي تقدر تستغل الاجازه بتاعتك بافضل شكل، وتحولها من وقت بيضيع منك لوقت يغير في حياتك ويسيب فيك اثر ايجابي. الميزة الأهم في الأجازة هي الوقت اللي بيبقى متاح ليك فيه تجرب أي حاجة من غير قيود، مفيش مذاكرة أو أي مهمات من أي نوع. الوقت ده هو اللي تقدر تستغله علشان تنمي فيه مواهبك أو حتى تكتشف مواهبك المدفونة، وده مش هيحصل غير لما يبقى عندك الوقت الكافي إنك تجرب فيه كل حاجة. الفيديو اللي فوق ده هيساعدك تكتشف مواهبك بشكل مثالي. الأجازة فرصة ممتازة علشان تفكر في خطواتك الجاية في حياتك، ومش بس تفكر فيها، بس كمان تبدأ ترسم خطة أو مسار للوصول ليها. عمرك ما هتقدر تفكر في مستقبلك طول ما انت مشغول، لكن بمجرد ما تسنح ليك الفرصة اتأكد انك تخطط كويس ليه. مش هتصدق كم الوقت اللي هتوفره والسقطات اللي هتتفاداها لما يبقى المسار اللي هتمشي فيه واضح قدامك. علاقتك بأهلك مش بالضرورة تكون في أفضل حالاتها قبل الأجازة، بسبب إن كل واحد يكون وراه مهام ومشاغل مركز فيها وقته، ومن هنا تيجي الأجازة علشان تحط حد لكل ده، وتديك مساحة كافية إنك توطد علاقتك بأهلك وترجعها قوية ومتماسكة. حاول إنك تكتر من الأوقات الأسرية في الأجازة دي، اسمع منهم عن مشاكلهم وأخبارهم، وأي حاجة ما كانش الوقت بيسمح لك إنك تسمعها. وخليك مدرك إن مع انتهاء الأجازة الفرصة دي مش بالضرورة هتكون متاحة، فاستغلها كويس. لو سألتنا عن رأينا في أهم حاجة تقدر تعملها في الأجازة دي من البيت، هنقولك إنك تتعلم مهارة جديدة. ببساطة الأجازة دي ممكن تعدي كمجرد وقت ملهوش قيمة هتنساه بسهولة، أو ممكن تكون السبب في إنها تغير فيك أو تزود فيك حاجة. أنت اللي في إيدك تختار وتقرر تطلع من الأجازة دي بعد ما تكون أضفت لنفسك حاجة جديدة، سواء كانت لغة عايز تتعلمها أو مهارة عايز تكتسبها أو حتى كتاب عايز تخلصه. المهم إنك تبقى قادر في آخر الأجازة دي تقول لنفسك إنك حققت أحد الإنجازات اللي خططت لها. آخر حاجة، خليك فاكر انها في الاخر اجازة، الهدف منها انك تبقى مسترخي ومبسوط، ومفيش تعارض ابدا بين انك تحقق لنفسك قدر كويس من الاهداف وبين انك تبقى مسترخي ومبسوط. في دراسة اثبتت ان الطلبة اللي بيستمتعوا بالاجازة بتاعتهم بيكون ليهم تفوق ملحوظ في الدراسة بعد كده، ودي حاجة انت محتاج تعملها. قولوا لنا في الكومنتس ايه الفيديو اللي عايزين تشوفوه في المرات اللي جاية، ولو عايز تساعدنا شير الفيديو ده مع اي حد ممكن يكون محتاجه. كمان لايك وسبسكرايب. نشوفكم الفيديو الجاي.